ماسي المنقذ، ماسي الملهم، ماسي البطل، ماسي كاتب الأمجاد، ماسي كاتب التاريخ، بل هو جزء من تاريخ برشلونة في أكثر من 17 سنة. تاريخ الكتالوني العريق الذي تأسس في 1899 ستدون في المجلدات وتكتب في الكتب على أنها مرحلة ليونيل ميسي. هناك مراحل بأسماء رؤساء، وهناك مراحل بأسماء شركات سبونسر، وهناك أسماء ومراحل بأسماء النجوم. ومن 2004 إلى 2024 ممكن سنة الاعتزال، قد أقول هذا، سيقولون مرحلة ليونيل ميسي. سموه كما تشتهون، فنان الشعب، موسيقار الملاعب، إينشتاين كرة القدم. فلما فدكم فهاتوا عناوينكم وبراهينكم. مش ممكن يا ليو في ليلة كسر كل الحواجز يتعادل مع فان ستيرلوي كهداف تاريخي للشامبيونز 18، يكسر حاجز انجلترا وهدف في ويمبلي بهذه الطريقة، بهذه العجوبة، من هذا المعجزة في هذا العصر. ليونيل ميسي، كيف ستكون الكرة بعدك؟ الحقيقة فما اسماء تغادر، فما اسماء ترجع، فما اسماء تولد، ولكن ميسي، ميسي سنفتقده، وسيفتقده التلفزيون، وسيفتقده المشاهد، وسيبقي عنه العشب المخثر في كل ملاعب أوروبا. فلا أقولها ونريح ضمير، هذا في رأيي بكل اللي عمله مع برشلونة، وبكل الأرقام اللي يكتبها ويدونها، وبكل الركور اللي يمتلكها، أعتقد في لحظة صدق وفي لحظة حقيقة أنه أكبر لاعب في التاريخ. ولو كنت نحاتا نحن الرسامين، ولو كنت مهندسا تعرف المهندسين، وانت لانك لاعب انت سيد اللاعبين، ولو كنت في عالم الفلاحه والحصاد والزراعه لكنت خير المزارعين. احسن تزرع يا برشلونه او ازرع احسن يا الكاتالوني. كوره ولد الاحلام، كوره رجعت المياه النايمه، رجعت القلوب التعبانه تفرح. فداك يا ميسي، فداك يا افضل لاعب في التاريخ. انا درعك، انا سهمك، انا براسك وقلمك يا ليون. انت ميسي كبيرهم على صغرك وعرض المتعه في عالم القدم، وانا يا ميسي مستعد للذود عنك، لتقبل سهامهم بدلا منك وضربهم بدلا عنك لاخر رمق. رقم من بعد رقم يسقط، رقم من بعد رقم يزيد يكبر، رقم من بعد رقم الأسطورة تكبر. نعم إنك ملك الكورة وإنك الأسطورة يا ليونيل. هذا ميسي، فليشهد العالم أنك مبدع، ولو كان حبك جريمة فليشهد التاريخ أنك أكبر مجرم يا ليونيل. الله يا ميسي، الله يا راقص التانجو، الله يا تشي، الله يا تشي كيفارا. ميسي أنت الماضي والحاضر والمستقبل، ماضي لك وبكرة لك وبعده لك. عملة الإبداع والتألق وعملة السحر في عالم الجد المدور، ساحرتنا المستديرة، ساحرتنا المستديرة، سحارها ميسي. ماذا فعل ميسي؟ ماذا تصنع يا ميسي؟ كيف تلعب يا ميسي؟ من أين لك هذا يا ميسي؟ ربي مدد في عمرك الكروي يا أرجنتيني، ربي مدد في أنفاسك الكروية يا ميسي، بعدك أنت الكرة تتيتم يا ليو.